بحضراتكم. انا حمزه مليحه، فنان خط عربي ومصمم جرافيك. امال حضرتك فاكر ايه يعني؟ عاوزين نخلي الصوت ده من كده يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ لكده. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ المقطع الصوتي ده لقناة بسهولة، دي قناتها على اليوتيوب. هتلاقي القناة متنوعة المحتوى، من حاجات عن الموبايل وحاجات عن خطب الجمعة وحاجات عن الطبيخ، حاجات كتير جدا متنوعة جدا. بصراحة قناة رائعة، عجباني جدا، قناة جميلة جدا يعني. وصاحبتها حد موهوب جدا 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 لأقصى درجة، موهوبة في كل حاجة بصراحة. هنعمل دلوقتي هندسة صوتية للمقطع الصوتي ده على برنامج ادوبي اوديشن الإصدار السادس CS6. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. هنا المقطع اللي احنا هنشتغل عليه دلوقتي، كليك يمين عليه Open with وادوبي اوديشن CS6. شوف ادوبي اوديشن CS6 هو ده اللي انا شغال عليه. فتح عندي المقطع اهو، هدوس مسطرة كده او سبيس بار. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ طبعا هنا الصوت كويس جدا وكل حاجة، مفيش ضوضاء ولا تشويش ولا اي شيء، لكن الصوت مفيهوش ريفيرب. الريفيرب اللي هو رنين الصوت مش صدى الصوت. صدى الصوت اسمه ايكو، هنقول عليه دلوقتي. لكن الصوت هنا لما تسمعه هتلاقي الصوت مفيهوش رنين. اسمع تاني يا كده. ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يبقى اول حاجة هعملها هضيف تأثير ريفيرب على الصوت من قائمة افكتس، وهدخل على ريفيرب واستوديو ريفيرب. كده هيطبق لي الرنين بتاع الصوت ده على المقطع الصوتي بتاعنا. بس اول حاجة في البريسيتس هو هنا كاستم دي معناها ان دي اخر ظبطية تم عملها قبل كده. انا مش عايز اخر ظبطية، انا عايز اعمل ظبطية جديدة او الظبطية الديفولت للبرنامج. هختار ديفولت، كده هيظبط لي الريفيرب تلقائيا، وهسمع واشوف برضو. اشغل كده. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ شفت كده اضاف على الصوت رنين. شوف هشغله وهفصل لك تاني كده. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو كده من غيره المستحيل؟ اهو. يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. تمام كده. ممكن ازود الريفيرب ده بقى من الاستيرادات دي، وهوريك ازاي بيتعمل. اسمع يا كده. ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ شفت الرنين زاد بتاع الصوت، بس طبعا كده كتير جدا، انا هقلله تاني بس هسمعه لك برضو. يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. كده الرنين زاد خالص عن الاول. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. اظن الفرق كده واضح جدا. يبقى احنا كده اضفنا ريفيرب على الصوت، وهقول له ابلاي يعني طبق لي التأثير ده على كل المقطع. هشغل تاني كده من السبيس بار. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل. احنا كده حطينا تأثير ريفيرب على المقطع. طيب عايز اعمل حاجة كمان ازود في تحسين الصوت، هزود له ايكو من قائمة افكت ديلي ان ايكو، ديلي ان ايكو، واختار ايكو. برضو هنا في البريسيتس كاستم اللي هي اخر ظبطية اتعملت، انا مش عاوزها، انا عايز يرجع للديفولت. واشغل بقى كده. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا. شفت كده حصل صدى للصوت تاني كده. كده من غير التأثير، انا طفيته هنا اهو. هشغل كده. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. كده اضفنا تأثير صدى للصوت. طبعا انا بعمل لك حاجة بسيطة جدا وحاجة سريعة جدا، مش هدخلك في متاهات، لان البرنامج ده ادوبي اوديشن
بحوره عميقة جدا ومجاله واسع جدا. فأنا طبعا بركز لك على النقاط المهمة اللي أنت تقدر تستخدمها بسهولة ومن أول مرة. يبقى أنا كده أضفت ريفيرب على المقطع كله وأضفت إيكو. طيب لما أنا بشغل الصوت ده بقى، عايز أميز بعض الجمل برنين معين. يعني هي بتتكلم كده: يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. بعد كده هديله أبلاي. كده طبق لي التأثير على المقطع كله. نسمع تاني بقى، سبيس بار. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. كده التأثير مطفي. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل. طبعا الفرق واضح جدا. يا ترى ايه هو الممكن؟ دلوقتي هسيب الجملة الأولانية اللي هي يا ترى إيه هو الممكن وإيه هو المستحيل، وهنا الجزء اللي أنا عايز أدي عليه تأثير أعمق شوية. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن. ده اللي هو مغزى المقطع نفسه. أنا عايز أميزه ما يبقاش بنفس التأثيرات دي، أزود التأثيرات شوية عشان أديله إيقاع أقوى. هعمل إيه؟ هنشط دي كده، وهعمل التأثير هيتطبق على الجزء ده بس. هروح لقائمة إفكت وهختار ديلي. برضو هنا كاستم هخليها ديفولت. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل. الطريقة الوحيدة بقى أنا كده هطفي التأثير. لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل. هنا التأثير ده بيعمل لي ديلي للصوت، يعني بدل ما هو بيبدأ من نقطة وبينتهي عند نقطة، بيبدأ من نقطة تالية لنقطة البداية. يعني أنا لما أقول الذهاب إلى المستحيل، كده الجملة خلصت. قبل ما تخلص الجملة بيكررها لي تاني بعد وقت زمني قصير شوية من بدايتها. يعني يقول الذهاب إلى المستحيل، لسه ما خلص، يكرر كمان مرة الذهاب إلى المستحيل، ويدمج الاتنين مع بعض فيديك الصدى العميق ده. اسمع كده. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل. الطريقة. طيب كده انا اديت التأثير للجزء ده. هقول له ابلاي وهبدأ اشغل بقى المقطع كله. هلغي السليكشن ده كده بكليك، ابدأ من البداية واشغل بقى كده. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. هيدخل بقى على التأثير العميق. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل. كده. طيب لو شلنا بقى التأثير من البداية تاني، بص كده الأصل أهو. لو عدنا التشغيل من البداية قبل وبعد التأثير من قائمة هيستوري، بص كده هختار اوبن وهشغل من السبيس بار. اسمع كده. بعد كده هخش بالتأثير اللي احنا عملناه. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ دي البداية. ده بقى الصوت بعد ما عملنا التأثيرات عليه. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل. يا ترى. طبعا الفرق واضح جدا. يتفضل عندي حاجة أخيرة، إن أنا أرفع الموجات الصوتية للمقطع ده. هنا عندي الأدجست أمبليتيود ده، هسحبه يمين كده، هوسع الويف ويعلي معاها الصوت. اسمع تاني كده بعد ما علينا الصوت. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. شوف الصوت كده ارتفع ازاي. ارتفاع مستوى الصوت زاد. تاني كده. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. كده يبقى احنا عندنا الصوت بزيادة عن ما هو كان داخل صوته منخفض. آخر تشغيل بقى ونسمع الصوت بعد ما اتعالج. يا ترى ايه هو الممكن وايه هو المستحيل؟ يلا بينا نسمع الحكمة الجاية ونعرف. الطريقة الوحيدة لاكتشاف حدود الممكن هو الذهاب إلى المستحيل.
بس كده. طبعا التأثيرات اللي احنا عملناها تقدر انت تخففها تاني او تزودها او تتحكم في ظبطياتها، ما فيهاش اي مشكلة. هتدخل نفس القائمة تاني كده، تعلم الجزء اللي انت عايز تشتغل عليه، ومن قائمة افكت ريفيرب مثلا او الايكو تدخل كده في الايكو وتبدأ تعدل في الظبطيات بتاعته على حسب ما انت عاوز بالظبط. بس كده، دي الهندسة الصوتية ببساطة في أبسط صورها يعني وبأسهل طريقة. بعد كده بعمل لك شروحات متقدمة شوية وأكثر تفصيلا شوية وأكثر صعوبة شوية. وأشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله. السلام عليكم.